أين أبو بكر؟ أين عثمان؟ أين أبو عبيدة؟ أين عبد الرحمن بن عوف؟ وما عرفنا بعد إلا من كان له قوم يمنعونه، فلم يأبه أن يظهر دين محمد. وهؤلاء من ذوي العقول والأحلام والمنازل، أو هكذا كنا نحسبهم. فكيف نأمن من محمد على خدمنا وعبيدنا وصغار العقول والأحلام؟ يا أبا الوليد، لو قال محمد قولته ثم اعتزلنا كما فعل من قبل ورقة بن نوفل وزيد بن عمرو بن نفيل لهان الأمر وقلنا شأنه وما يريد، ولكنه يزعم أنه نبي رسول من عند الله مأمور بتبليغ الرسالة، فمن أطاعه نجا، من أطاعه نجا، ومن خالفه هلك، فمن دخل في طاعته خرج من طاعتنا. لا ولات، ما هي بقولة يقولها الرجل ثم يمضي إلى حال سبيله أو يرجع إلينا بعدها بالرأي والطاعة، فما يخلع بتلك القولة أصنامنا حتى يخلع طاعتنا. فإن كثر الناس من حوله قلوا من حولنا حتى نصبح وليس لنا فيهم رأي ولا تدبير ولا حكم. فهل نتركه وما يدعو إليه حتى يستشري هذا الخطب؟ قد تأخرت علينا بالشراب يا بلال. ما كنت لأبدأ بفتنة قريش قبل شيوخها. نحن والله أحوج إلى الشراب من شيخ رقت عظامه وذهب وفره. صاهن، لا يسمعنا أحدهم. أما زلت تخاف أباك؟ حتى يوضع في قبره. كيف رضيت أن يصرعك غلام جبير بن مطعم ذلك اليوم؟ وحشي؟ إنه أقوى مني يا سيدي، ولو كانت الغلبة بالتمني لانقلبت أحوال الناس. صدقت، ولكنت الآن مع الشيوخ تصول وتجول وتقضي في أمر محمد فيطيعك القوم. هل تتمنى لو كان ذلك يا بلال؟ لو اطلع الناس على أمان الناس لما تصافحوا إلا بالسيوف، ولكن ما تصنع الجوارح وقد ملكتموها مني يا سيدي. فلكم علي ما على العبد من حلب الشياه ورعي الإبل وحمل الدلاء والوقوف في ناديكم. لو كنت تحسن من اللعب بالحربة ما تحسنه من تلك إذا لتم لنا حظنا منك. ليس من طبع الحياة تمام الحظوظ يا سيدي، وإلا استغنى الناس عن الناس. ما علمت قبل اليوم أن له حكمة. كنا أحوج إلى حربته وقوته. عبد ورأي أعظم خطرا من عبد وحربة. يا قوم، ذكرتم أشياء وغابت عنكم أشياء. ذكرتم قريشا وغفلتم عن سائر العرب، وقد علمتم أن كثيرا منهم قد نفسوا عليكم ما أنتم فيه من العز والمال والمنعة، وما انقادوا إليكم إلا بسلطان الدين الذي أنتم وهم عليه، وبحرمة الكعبة التي تختصون بجوارها وحفظها وسدانتها. وإن محمدا يزعم أنه بعث للناس جميعا، إلا أنه قد بدأ بقومه وعشيرته، فما هي حتى يتعرض لقبائل العرب، فربما وجد بعضهم في ذلك سبيلا إلى نبذكم فأغراهم باتباع محمد، يغالبونكم ببعض رجالكم. وتلكم والله هي السوءة. ولعمري لماذا يختار الله محمدا من بيننا ليكون نبيه ورسوله، وفينا من هو أعظم منه مالا وأكثر نفرا. نعم يا أبا الحكم، إن كان محمد كاذبا فما كان ليوثر بدعوى النبوة غير نفسه، وإن كان صادقا فإن الله يختار من يشاء
ولا يستشير في حكمه أحدا. حيرتنا يا أبا الوليد. هل تريدنا إذن أن نترك محمدا وشأنه؟ قد علمتم يا معشر قريش أن بني هاشم لن يسلموكم صاحبهم، وإن خالفوا دينه وأقاموا على دينكم إلا أن تقاتلوهم ويقاتلوكم. نفعل والله. إذا نقع فيما نفر منه، تقطيع الأرحام وانحلال عقد قريش واختلال أحوالهم وطمع العرب فيهم. أفلم يقل قائلكم لو كانت كلمة يقولها الرجل ثم يرجع فيما عدا ذلك إلى مألوف عيشنا وانتظام أمرنا لهان علينا؟ إذن فإن ما نخشاه حقا من أمر محمد عواقبه التي ذكرنا، فهل نكون نحن أول من يسعى إلى ذلك إذ نحتكم إلى السيف؟ نعم. فما الرأي؟ الرأي أن تراجعوا فيه عمه وأبا طالب، فما عرفنا رجلا أحب لقومه وأبر به منه وأحرص على اجتماع أمرهم منه، وهو أجدر بأن ينهى محمدا ويكفه، فإن فعل فقد كفاكم ما أنتم فيه. كيف سولت لك نفسك تخالف رأيي أمام وجوه عبد مناف وأنا خالك؟ ألم نجتمع ليدلي كل برأيه ثم نجمع أمرنا على أيها أقوم سبيلا وأدنى أن يحقق الغاية؟ ما زدت على أن جعلت رأيك أقوم من رأي خالك. هذا برك بي؟ ما ذاك مقام البر بك؟ ونحن جميعا نطلب الغاية نفسها وتختلف الوسائل. وتصغر وجهي أمام عتبة وشيوخ عبد مناف؟ لم نجتمع ليقهر بعضنا بعضا بالرأي، إنما اجتمعنا ننظر فيما يصلح أمر قريش كلها، وما كنت لأكتم رأيا أرى فيه صلاح القوم وأن وافق عبد مناف وخالف أخوالي، وعلى هذا خالفت محمدا، لا لخلق كرهته منه ولا لإحنة أحمله عليه، فوالله ما يغمز به أحد إلا عرف الناس كذبه، ولا أخالفه لحسد أحمله على بني هاشم، فوالله لو كان من عدي ما اختلف الحال عندي قيد أنملة. لئن كان هذا رأيك فما هو رأي عتبة بن ربيعة وسائر عبد شمس وعبد مناف؟ ألم ترى كيف كان يهون الخطب ويهدئ النفوس؟ وما ذاك إلا لأنه ذكر أرحامه مع بني هاشم إذ هم جميعا لعبد مناف. وقد يكون أقرب الناس رحما أشدهم تنافسا على السيادة، كل يرى نفسه عدلا لابن عمه فلا يرضى أن يتقدمه، وما زال هذا حال بني عبد شمس وبني هاشم. فإذا تقدم بنو مخزوم نسوا ما بينهم وذكروا أنهم جميعا عبد مناف، ولقد والله تنازعنا وبني عبد مناف الشرف، أعطوا فأعطينا وأطعموا فأطعمنا وحملوا فحملنا، حتى إذا تساوينا وكنا كفرسي رهان قالوا منا نبي يأتيه الوحي من السماء. متى ندرك نحن بني مخزوم مثل هذه؟ والله لا نؤمن به ولا نصدقه ولو جاءنا بكل آية، بل نقيم على عداوته ما عشنا أبدا، وإن أبى بنو هاشم إلا منعه وثبنا بهم ولم نبالي. احفظ هذا عن خالك يا ابن حنتمة. لقد رأيتك تخفض عن القوم وتخفف من غلواء أبي الحكم. واللاتي ما غاظه من محمد ما غاظنا منه، ولكنه الحسد من عبد مناف هاشمها وعبد شمسها. وإن في الرجل حدة وسفاهة على ما فيه من فطنة وقوة، ولشسع نعل محمد عندي خير منه، لولا أن محمدا قد فارق ديننا وسفه أحلامنا. وما الذي ينفسنا عليه أبو الحكم؟ إن كانت شرا كما يرى ونرى فإن محمدا قد جمعنا والناس على صعيد واحد،
وبدأ بعشيرته الأقرب فالأقرب. إن كان محمد قد ساوى عشيرته بالناس في الشر الذي جاء به، فما أحرانا أن نجتمع معهم على صده ورده. على هذا نلتقي مع بني مخزوم وسائر قريش. صدقت هند يا أبا الوليد، صدقت. شهادة رجل في زوجه. لا ينبغي أن تكون شهادة الرجل في زوجه أحسن من شهادة الأب في ابنته. لو كانت هند رجلا لسادت قومها. إذن يا لتعس أبي سفيان، خسر امرأة ولم يفز برياسة. يتيم أبي طالب نبي، وعلي أنا عمه أن أطيعه وأتبعه؟ لا، أنت أحق منه بالنبوة. أجل، أنا أحق منه بالنبوة، وذلك عندي دليل كذبه. نعم، لو كانت حقا ما كانت لتخطئني وتصيبه. ثم لا يكفينا منه أن يدعيها لنفسه ويسمو بها علي حتى يهدف نحورنا لقبائل العرب، له مغنمها وعلينا مغرمها. أما تبرأت منه ومن عمله؟ قد فعلت، وأنا أشد الناس عداوة له، ورأت قريش مني ذلك. إذن أنت في حل من جريرته. أجل، أنا في حل من جريرته، ولكن بنو هاشم أبو طالب أطاعوه ولم يطيعوني. لو رأيت كيف كانوا ينظرون إلي كأنني البعير الأجرب. فلئن برأتني قريش من جريرته فقد اتهمتني هاشم ونبذتني لأني خالفتها في منع محمد، ولا أعدم بعد ذلك رجلا من العرب يقول تبا له، واطأ على ابن أخيه ولم يرى حرمة الدم والرحم، وتلك سوءة عند العرب. يا أم جميل، هل ترين ما أنا فيه؟ أنا الغارم على أي جانب أميل. هذا ما أوردني إليه محمد، بل هو مذمم. أجل، مذمم، تبا له. والله لأخذن له كل مقعد، فلأقبحن رأيه وأوضعن قدره حتى يقال هذا عمه يشهد عليه، ولو كان صادقا لكان أولى الناس بنصرته. افعل يا أبا معتب، واللات والعزى معك وأنا معك، لا ترين ما أفعل به. تبا له. أخي عمر، ما أعظم سروري بك. كيف أصبحت يا أخي؟ بخير ما دمت فينا. وأنت يا سعيد؟ أصبحت بخير ونعم. أنت هنا؟ استغنيت عني بأختك وابن عمك. لا يغني أحد غناء عمر. آتيك بطعام أو شراب؟ ماء فقط. كيف وجدت القوم؟ توحدت الغاية وتعددت الأسباب، وما أرى قريشا إلا خير إن بقيت على هذا. ألا تبين؟ كلهم يطلب الغاية نفسها، كف محمد وإبطال دعوته، ولكنهم لا يجتمعون على السبب. فهؤلاء ينفسون على بني عبد مناف، ومن عبد مناف من ينفس على هاشم، ومن هاشم من ينفس على بني عبد المطلب، ومن بني عبد المطلب من ينفس على محمد، وبئس والله السبب. وما ضر أن تختلف الأسباب إذا كانت الغاية واحدة. إذا اختلفت أسباب العداوة اختلفت الطرق، وإذا اختلفت الطرق أضل القوم وغايتهم، ثم قعدوا يتلاومون ويتهم بعضهم بعضا،
فصار ما بينهم من الخلف أشد ما بينهم وبين محمد. ما هكذا تورد الإبل، ما هكذا تورد الإبل. وأنت ألم تبين لهم كيف تورد الإبل؟ أما والله قد فعلت، وأغضب ذلك خالي أبا الحكم. خالك أبو الحكم هلك القوم من أطاعوه. إنه خالي على كل حال. لا أغبطك على خؤولته، وإن كنت أغبطك على كل ما عداه، وكفاني منك أن أبانا واحد وإن لم تكن أمنا واحدة، وأنت والله أحب الناس إلي، وإني لأعلم أنك بر بأخوالك، والبر خير، ولكني أعلم أيضا أن أخي عمر بن الخطاب لا يسلمه عقله إلا إلى خير، وإن رأى اليوم رأيا ثم رأى غيره أحسن منه لم يكابر، وأن ظاهره كباطنه، لأنه لا يحكم رأيه رجاء أحد أو خشية منه، فإن صح عنده الرأي فهو دينه، رضي من رضي وكره من كره، وإن كان خاله أبا الحكم بن هشام. لا يغرنكم ما أنتم فيه اليوم من الضعف وقلة العدد، وما فيه سادة قريش من السطوة والعزة بالإثم، فوالله الذي لا إله إلا هو ليصدقن الله ورسوله، وليبلغن هذا الأمر أقصى المشرق والمغرب، وليفيأن الله علينا ملك فارس والروم. ملك فارس والروم تقول؟ ترونه بعيدا أليس كذلك؟ نعم، ولكنه عند الله قريب. فإذا أصابكم اليوم في دينكم بلاء فاذكروا آخر هذا الأمر كما وعد الله، يهن عليكم ما تلقون في أوله. قد صدقنا نبينا يا أبا بكر، وإن ما يعد الله به لصادق، ولكن لن يظهر الإسلام حتى يسلم العرب وهذا الملأ من قريش الذين يحادون الآن الله ورسوله ويودون أن يفتنونا عن ديننا. بلى والله، لا يدخلن جميعا في هذا الدين إلا من سبق عليه القول فهلك على كفره قبل أن يظهر هذا الدين. ورب رجل يعاديكم اليوم سيكون غدا أخا لكم في الإسلام، ولذلك أقول لكم الهون الهون. لا يحملنكم ما تجدون من عداء قريش اليوم على اليأس منهم، وإن المرء لا ينال بالرفق ما لا ينال بالشدة. أجل، القوة في الحق والثبات عليه عند الابتلاء غير الغلظة والجفوة، فلا ينقض الباطل باطل مثله. إنما يرد على الباطل بالحق، وعلى سوء الخلق بحسن الخلق، وعلى غلظة الخصم بالرفق، وعلى الجهالة بالحكمة، وإلا غلب علينا خصمنا وألزمنا خلقه. أنت؟ لا أراك تهش لي. أنا لم أدعك إلى نزالي، صاحبك أحق باللوم. وما كان عساي أفعل، فما هي إلا أن أصرعك أو تصرعني. بل كان يجب أن تجتهد لها كل ذلك الاجتهاد، وكأنك تنازل عدوا. ما نفعل ذلك إلا لنرضي سادتنا. ولو أمرك سيدك أن تقتلني فهل أنت فاعل؟ فقط إن كان فيه عتقي. ويحك من بعير غليظ الكبد. بذلك يمدح العبد ويذم غيره. وما العجب؟ ألا تفعل أنت لو قدرت علي وكان فيه عتقك؟ لا أفعل. ذلك لأنك استمرأت العبودية. دعك من هذا. أي رجل يستمر الرق والذل؟ أعندك شراب مما ترك سيدك؟ ما زلت تسرف في الشرب يا وحشي. لولاه لنحرت أو نحرت. لن تتغير.
إنما يتغير من يملك رأيه وإرادته، وأين نحن من ذلك؟ أتدري يا بلال، إن أحدنا لا يشبه صاحبه، اللهم إلا اللون، على أنه يكفيني لصحبتك. لا والله لا يكفي، إنما يتقارب الناس بعقولهم وأفئدتهم ومشاربهم. حقا، فمن رجل من قريش يرضى أن تقول إنك تقاربه في العقل والفؤاد والمشرب؟ ألا تجيب يا ابن حمامة؟ أنا ابن رباح. بل ابن حمامة، هكذا يدعونك، ابن حمامة، جارية حبشية، ولا يهم بعد ذلك من يكون أباك. هل جئت لتفسد علي ليلتي؟ وهل لأمثالنا ليلة يخشى فسادها؟ ما لي ألتمسك هذه الأيام فلا أجدك، أين تذهب؟ في بعض أعمال سيدي. لا أحسبك تصدقني القول. هيا، إن كان خيرا شاركتني فيه، ما يحسن أن تكتم عني شيئا. وماذا عساي أكتم عنك؟ هذا ما أسأل عنه، وليس عندي ما أجيب به. يا أبا طالب، ها أنت تلقى وفدنا مرة أخرى، وقد أذناك في ذلك الحين وخاطبناك بكلام لين، فقلت لنا قولا جميلا ورددتنا ردا رقيقا حتى ظننا أنك فاعل، ثم لم نجد إلا أن ابن أخيك قد مضى لما هو عليه وكثر حوله الصبأ، واتهمنا جهالنا بقلة الحيلة وتراخي العزيمة، حتى لا يكاد قائلهم يقول إن لم تبادروا إليه بادرنا ولم نسمع رأيكم. وها نحن اليوم قد مشينا إليك مرة أخرى لنقول لك قد بلغ السيل الزبا، قد بلغ السيل الزبا، وإنا والله لا نصبر على هذا من شتم آلهتنا وآبائنا وتسفيه أحلامنا حتى تكفه عنه، أو ننازله وإياك في ذلك حتى يهلك أحد الفريقين. وأنت ما تقول؟ والله ما أنصفوه، لا والله ما أنصفوه، ولئن خلى أبو طالب بين ابن أخيه وبينهم فليصغرن في عيني. أين المروءة والتذمم وحفظ الأرحام؟ أليست هذه عند العرب دينا؟ فكيف يسألون أبا طالب أن يسقطها فيسقط معها وتلحق به سبة الأبد؟ ولكنك كنت معه. نهيتهم فلم ينتهوا، وهم ذوو الأسنان، وما كان لي أن أخالفهم وقد اجتمع رأيهم، إنما أنا أحدهم. حرنا فيك يا عمر، إذا ذكر محمد ودينه كنت من أشد الناس عليه، حتى نقول يكاد أن يطلبه ليبطش به، فإذا هم القوم بمنازلة بني هاشم لمنعهم محمدا عتبت عليهم وأخذك الغضب، فماذا تطلب؟ مكارم الأخلاق يا عياش، ومطالب المروءة. وما أعيب رأي القوم إلا للسبب الذي حملني على عداء محمد. يقولون عاب محمد ديننا وسفه أحلامنا وفرق جمعنا، وقد صدقوا،
فحق أن نعاديه. ثم يراودون أبا طالب على أن يخلي بينهم وبين ابن أخيه، وقد علموا أن هذا يخالف سنة العرب وإرث الآباء وتكاليف المروءة التي ما زالوا يتغنون بها في شعرهم ومآثرهم. فلا هم أخذوا من محمد ولا هم أقاموا على سنن آبائهم ومألوف عاداتهم، وخاب من ظن أنه لا يكسب الحرب إلا بخسارة أخلاقه. تالله ما صارت إليه هذه القرية. لوددت لو أني ما زلت أرعى إبل الخطاب في بيداء تجل البصر والبصيرة ولا تعكرها أنفاس الخلائق. جئتك بشيء من عجوة يثرب. معجونة بالزبد، فإن وحشي لا يرضى بأقل من ذلك. ما أعظم بطرك. سرقتيها من سيدك؟ أبهذا تشكرني أيها الجاحد؟ لم تشتريها بمال أبيك. إن كنت لا تريدها فشأنك، قد علمت أنك لا تستحقها. فلماذا أتيتني بها؟ لعلي حمقاء، بل أنا حمقاء، غير أني أشفق عليك. لا أحتاج شفقة أحد، وما أنت بأم لي. على رسلك لم أقل شرا. معاذ الله أن أكون أما لك، وأنا أرجو أن تكون زوجي. وحشي، ألا تحسن أن تبتسم لي يوما؟ كي أريك بياض أسناني. بياض أسناني، هذا بياض نزيد فيه على العرب. بياض أسناني. أنت تعرف كيف تضحك. بياض. عمت صباحا يا أبا الوليد. عمت صباحا. عجبت لأخيك أبي حذيفة، لا يزورنا منذ وقت. هيا لنعرج عليه. اجلس اجلس. أبتي وأخي الوليد، أهلا أهلا ومرحبا، تفضلا. أهلا أهلا. ألا تجلس يا أبتي؟ تأكل عبدك من إناء واحد؟ لا تقم حتى تفرغ من طعامك يا سالم. لا بأس يا سيدي، قد شبعت. طب نهارك يا سيدي. ما كان ينبغي أن تكسر قلبه. وتعاتبني في عبدك يا أبا حذيفة؟ ما تقول قريش إن عرفت أن ابن عتبة بن ربيعة سيد عبد شمس يطاعم عبده في إناء واحد؟ يا أبتي يا أبتي، ما علي من رأي الناس، أنا أملك نفسي ورأيي. وتملك سالما أيضا. أملك حبي له كبعض ولدي، وما ضرني أن أطعمه في إناء واحد. أليس إذا متنا دفنا في تراب واحد؟ لئن كنتما تدفنان في تراب واحد فإنكما لا تدفنان في لحد واحد. وفي القبر سادة وعبيد أيضا يا أبتي. منازل القبور ليست للأموات وقد بلوا، إن هي إلا منازلهم في الحياة قبل الموت، ومنازل من خلفوا وراءهم من أهلهم. وما نفع ذلك للأموات أنفسهم؟ ما يصحبهم إلا العمل الصالح. كيف قلت؟ العمل الصالح يبقى بعد موت المرء. قلت يصحبهم العمل الصالح إلى قبورهم؟ أفهم أن يقال يبقى ذكر أعمالهم في الناس، أما أن يصحبهم؟ هل جلست إلى محمد وحفظت عنه كلاما عن البعث والحساب؟ أقول هذا؟ حقا؟ لم أكن معكم حين جمع الناس عند الصفا، والآن ألا تجلس يا أبتي؟ أجلس على فراش جلس عليه عبدك.
محمد يسبني، محمد يسبني. هاي هاي، ما هذا الذي صنعت؟ محمد بل مذمم، ابن أخيك. وابن أخيك يسبني ويسب زوجي ويتوعدني وإياها بالنار ويقول هو قرآن أوحي إلي، وما شجعه على ذلك إلا هذا وهذا. وأنت، نعم أنت، أهذا فعلك بابن أخيك؟ تبرأت منه ومن عمله. إن لم تدع هذا تذمما فحياء من الناس، فإنه عمل يسقط مروءة الرجل. وتبرأت منك ومن هذا ومن هذا، منكم جميعا. لو أدرك عبد المطلب هذا لتقطع قلبه، وقد قيل رب أخ لك لم تلده أمك، وما قالوا رب عدو لك ولدته أمك. أبا لهب، ألم تنسى شيئا؟ هذا خذ خذ. ما كان ينبغي أن تفعل هذا، فمهما يكن فإنه أخوك وأكبر منك. بئس أخو الرجل وعمه. وما هذا الذي قال إنه قرآن فيه ذمه؟ ما زال يقول تبا لمحمد ويحرض عليه، حتى تلا محمد فيه تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. ألا إنه لو كان آخرة ونار فأخونا أبو لهب أحق بها بعد الذي كان منه، إلا أنه أحمق الناس، أو أن محمداً مؤيد بالوحي حقاً. ما تعني؟ لو شاء أبو لهب لأبطل دعوة محمد في لحظة واحدة. كيف ذاك؟ أليس قد قضى عليه بالنار بذلك القرآن الذي يتلى؟ فقد وقع الحكم وقضي الأمر. اي والله نعم، فما عليه إلا أن يخرج في الناس فيظهر أنه آمن وأسلم وأناب واتقى، وبذلك يبطل الآية ويكذب معناها ويكذب معها ابن أخينا. الحمد لله الذي قضى عليه بالحمق وغياب البصيرة. هذا ما نستطيع الآن أن نشهد به إن لم نشهد بغيره. ألا ندخل الآن إلى محمد نراجعه في كلام القوم، فلعله يبقي على نفسه وعلينا ولا يحملنا من الأمر ما لا نطيق. خفض عنك يا ابن أخي، فوالله ما أردت بكلامي ذاك أن أخذلك أو أضعف عن نصرتك، وقد علمت الآن أنك لن تترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو تهلك دونه. ولو وضعوا الشمس في يمينك والقمر في يسارك كما قلت، فاذهب يا ابن أخي فقل ما أحببت، فوالله لا أسلمك لشيء أبدا.
قد علمت أنه لن يعطي القوم ولو جمعت له كنوز الأرض أو جمعت عليه جنودها. ولو أعطى وقال غير الذي قال لشهد على نفسه بالكذب. فأي رجل يقول أنا نبي الله ورسوله ثم يكون له الخيرة في أمره، فيمضي إن شاء ويرجع إن شاء اتقاء الناس وهو يرى أنه مأمور. لقد ذهب وفدكم إلى أبي طالب مرتين فلم تخرجوا منه بشيء، وأقام محمد على ما هو عليه، يدعو إلى دينه ويسفه ديننا ويفسد علينا ضعاف العقول. فما أنتم فاعلون وقد علمنا الآن علم اليقين أن أبا طالب لن يخلي بيننا وبين ابن أخيه. يا أبا الحكم، أكنت تسلمه لو كان بعض ولدك؟ أكفه بيدي إن ضننت به على الناس، فإن لم أفعل صار الناس في حل من أمري يأخذونه ولو قاتلوني. عجيب أمر محمد، يضع عصبية الدم ويجمع أصحابه على عصبية الدين، وإن اختلفت أنسابهم وألوانهم ومنازلهم، ثم إذا شئنا أخذه امتنع بعشيرته. هو ذا يأخذ منا لنفسه ودينه ولا يعطينا من نفسه شيئا. والآن وقد يئسنا من أبي طالب فقد آن الأوان. بلى والله، لقد أعذرتم إلى أبي طالب كما قال خالي أبو الحكم، ولكن ليس الرأي أن تعجلوا إلى بني هاشم بالعداوة والقطيعة فتحمر له أنوف ما تزال معكم على خلاف محمد. لم يقل أبو طالب أنا على دين محمد، ومثله حمزة والعباس، وإن منعوه فللدم والرحم، وألا تعيرهم العرب بأنهم أعطوا ابنهم بأيديهم ولم يرعوا فيه رحما ولا ذمة، فلا يقيم لهم أحد بعد ذلك وزنا. فمن لا يمنع ولده لا يمنع جاره، وذاك مذهبكم أنتم يا معشر قريش، مذهبكم الذي ورثتموه عن آبائكم وما زلتم تفاخرون به الناس. ولعمري لو أطاعكم بنو هاشم في محمد لكنتم أول من يزدريهم، ولهانوا في أنظاركم، بل لهنتم جميعا في أنظار العرب. فلا يعير بنو هاشم بمثلبة إلا عيرتم بها جميعا، فهم في الصدر منكم. ولقد كان عبد المطلب سيدكم الذي أسلمتم إليه أمركم، فمن شاء أن يقصدكم بخير أو بشر قصد إليه. قد علمنا هذا، فماذا بعد؟ فصل الكلام: لا تعجلوا إلى بني هاشم بالعداوة والقطيعة فتحملهم الحمية على الدخول في دين محمد، وما يفعلون حتى يدخل معهم من يرى أنهم رأس قريش وصدرها، وأن لهم ولاية البيت والرفادة والسقاية. لا عدمناك فينا يا عمر ولا عدمنا رأيك، ذاك والله هو القول. لم نسمع من الرأي إلا ما لا يحسن بنا عمله، ولم نسمع رأيا بما ينبغي أن نعمل. لئن أعذرنا إلى أبي طالب فإنا لم نعذر إلى محمد نفسه، فهل حدثتموه؟ هل ناظرتموه؟